السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ اموركم مزيانه؟ توحشوني ولا لا؟ دخلت عليكم بالله لما قولوا لي غا واش توحشوني ولا لا. انا توحشكم، انا توحشكم. ياك نتوما مزيان؟ عظامكم مزيانين؟ صحتكم مزيانه؟ moral كم مزيان؟ صافي، هادشي اللي خصنا، ما خصنا حتى شي حاجه. غبرت عليكم من ديك النهار اللي غنيت لكم ديك الاغنية ودخلت في ديك الزنقة interdit وانا غابره. المهم، مسامحه، المسامحه. ايوا يا المشاهدين، اختكم النهار كله هي مخشيه في الكوزين، النهار كامل. الروينه موراي، ما ديوش عليها. نهار كامل وانا مخشيه في الكوزين، يلا خرجت، يلا عفا عليا الله، والله العظيم كنطلع عيني كنشوف القبص كنتخلع وكنهبط عيني، بلا ما نقول لكم شنو وقع ليا في القبص. ايوا شوفوا الطبيله اللي يلاه وجدت، ما تقولوش انا ما حدكاش، ما تقولوهاش ليا. هانتوما راه وجدت حيت الدراري دابا غادي يدخلوا من المدرسه، باش هكا يلقاو الطبيله واجده، يمشيو يغسلوا يديهم، يبدلوا حوايجهم ويجيو ياكلوا. انا عزيزه عليا.